السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين وليداتي بنياتي؟ اش اخباركم؟ صحيحه لاباس؟ كلشي مزيان؟ نبداو الصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اليوم جيت نقول لكم واحد شنو نقول لكم، والله ما عرفت شنو نسميها، قصة ماشي قصة، المهم شي حكاية، شي المهم واحد المشكلة وقعت لواحد شي ناس كنعرفهم وبغيت نحكيها لكم للعبره باش يستافدوا منها الناس بزاف، باش ما يطيحوش في هذه المشكلة اللي وقعوا فيها هاد الناس مساكن. اللي كان غادي نقول لك واحد ولد مسكين كان غيمشي فيها هكاك ظلما وعدوانا، ولكن قال لك كما قالوا سميتو، قال لك القانون لا يحمي المغفلين. الواحد خصو يرد البال مزيان. هاد الناس كنعرف انا واحد المراة، هاد الناس من العائلة ديالها، قالت لك المهم هما عائلة، المراة وراجلها عندهم 4 الوليدات، 2 بنيات وجوج ولاد. البنت الكبيرة كاين الولد هو الكبير، وعاد موراها البنت الكبيرة اللي تابعاه. شدات الباك ديالها، نجحت في الباك، وكانوا موعدينها، عندها التليفون ديالها كان خاسر ليها، وعدوها دارهم باش ملي غادي تنجح ان شاء الله في الباك غادي يشريو لها portable جديد. فعلا داكشي اللي كان، شراو لها portable جديد فرحانة به. اختها اللي موراها كان عندها واحد ال portable كاع مخاسر وسميتو، المهم ما خدامش مزيان. المهم هي ما بيناش مسكينه، ولكن بحال اللي بقى فيها الحال، هي اللي بوحديتها في الدار ما عندهاش ال portable وما كتبغيش، وتيبغيو يقراو به وداك الشيء الى اخره. المهم داك الولد مسكين خوها تيقرا وباقي تيقرا، ولكن في نفس الوقت في الصيف هكا سميتو تيخدم، تيدبر فين يخدم، تيديباني من هنا ومن هنا. المهم داك النهار ديك سميتو في الصيف الاواخر ديال باش يدخلوا المدرسة، الشهر اللي يخدم فيه تخلص، بقات فيه ديك اختو مسكينه ما عندهاش التليفون، قال راه نشري لها تليفون، شرا لها تليفون قديم ولكن تليفون زعما نقي. مشات شرا من عند هذوك اللي كيبيعوا التليفونات قدام في الزنقة، داير فيترينا ديالو، وداير فيترينا زعما كاينه معروف ديما تيبيع. شرا من عنده التليفون، شرا من عنده يعني شي 17000 ولا 18000 ريال. صافي جابو لعند اختو. ملي جابو خدا la carte ديال اختو اللي قلت لك نجحت في الباك، خدا la carte ديالها وجربوا في ديك التليفون، دور به لعندو هو ودور به لشي حد من العائلة. صافي حيدت هي la carte ديالها، درتو في تليفونها، وهذيك شراو لها la carte، غير la carte دوك la carte اللي كيتباعوا في الشارع يعني بلا contrat بلا والو، داروه لها في التليفون ديالها. المهم خدامه به مزيان. واش غنقول لك، المهم دزت شي شهرين وقيله هكاك، واحد النهار المهم جا التليفون للبنت، البنت كبيرة اللي نجحت في الباك، انت فلانه، السلام عليكم. وعليكم السلام، انت فلانه؟ قالت لهم ايه. قالت لك gendarme ياك لاباس؟ قالت لهم، قالوا لها اجي عندنا la brigade. داروا معاها في الوقت اللي غادي تجي عندهم، هي ما زعما ما نوات حتى شي حاجة، قالت هادو راه يمكن معيطين على شي هذا شي امتحان ولا شي حاجة. سولات، بقات امها مسكينه كتسول صحاباتها داكشي، واش في ال gendarme هاد الناس هما ناس محافظين، ناس ملتزمين داكشي، واش ال gendarme عندهم كيدير الكسوة اللي كيلبسو كيدير هادي. المهم قال لها باها بلا ما تمشي لل gendarme، دابا انت دخلتي للمدرسة وكتعجباتك هاد سميتو اللي فيها، صافي بلا ما تمشي لل gendarme، صافي داكشي اللي كان، ما مشاش. لا غد ليهم يعاودوا دوروا ليها، قالوا علاش ما جيتيش؟ قالت لهم راه با ما خلانيش نمشي. قال لي بلاش زعما، قال لها شوفي غادي تجي، ولا ما جيتيش راه غادي سميتو غادي يديروك، غيمشيو عند وكيل الملك هذاك recherche. المهم قيدوا سميتو راه التليفون. قال واش عندك التليفون الفلاني؟ قالت لهم لا انا عندي تليفون يلاه شريته جديد. قال لها راه التليفون فايت النمرة ديالك داز في التليفون، وهاد التليفون راه مسروق، دابا غادي تجي ولا ما جيتيش راه صافي. هي يلاه كتهضر معاه هو يدخل باها المالكي، قالت له راه شنو كاين واش كاين، هضر معاه قال له واش عندكم التليفون الفلاني؟ قال له لا حنا عندنا هذا، ولكن التليفون كان عندنا هذاك ولكن راه خسر. المهم ما بغاوش يقولوا التليفون اللي سميتو، حيت ملي سمعوا الهضرة هكاك خافوا تكون شي حاجة. صافي قال لي غتجي عندنا دابا، قال لي انا ما يمكنليش نجي عندكم دابا حتى الغدا ان شاء الله ونجي. صافي داروا مع الوقت غادي يجي عنده، ولا غبت ليه مشات. المهم اتفقوا بانهم ما غاديش ديك التليفون ديال اللي تشرى ليها البنت الصغيرة غادي نكروه، ما غاديش يذكروه حيت خافوا هذا التليفون ديالي عليه هادشي كله سميتو. عندك يكون هذا اللي خسرق التليفون، واش ضارب شي حد، واش قاتلو، واش خافوا زعما تخلعوا. ما كذب عليك، اي واحد راه يكون في هذا الموقف غادي يتخلع. قالوا بان الا سولوا على التليفون تقول لهم انا ما عنديش هذاك التليفون. داو معاهم التليفون اللي عندهم قديم اللي خاسر ليهم، اللي سولوهم على السمية ديالو، داو سميتو. ملي مشاو عندها، مشاو عند سميتو ال gendarme، قال لها هاد التليفون راه فيه la carte ديالك، راه كانت فيه، راه هضرتي فيه. ملي جاو عطاوها شي نمره، دارتها سميتو ديالو، عطاوها واحد النمره، قال لها قيديها في التليفون ديالك. خرجوا كاع دوك السميات ديال العائلة كلها، شكون هادي، شكون هذا، شكون هذا، هاد خالتي، هادي اختي، هادي. المهم صافي البنت ما جبرت ما دير. قالش عندكم شي تليفون اخر في الدار؟ قالت لي ما عندنا. منين جاكم؟ قالت ليه ديال اختي. منين جا اختك؟ قالت لي شراه لها خويا. منين شراه ليها؟ ما نعرف. ايوا قالوا لها دابا البنت هي كاينه هي وباها. قال لي عيط على ولدك يجيب التليفون ويجي. الولد مسكين قبل ما يمشيو قال لي شوفوا هاد التليفون الله يستر وصافي، راه غتمشي وغادي السيد سميتو غيشوف غيقول لك راه هذا هو اللي سرق ليا. المهم الولد هز التليفون ومشى. جا دار تيقول للولد راه تيقول لباه راه ما غاديش يجي، قال له لا غادي يجي. فعلا مشى الموطور، هو ما عندوش الموطور، طلب واحد صاحبو هزو بالموطور داه، دخل عندهم دا لهم التليفون، شافوه قال له سميتو منين جاك التليفون؟ قال له شريته. منين شريتيه؟ شريته من البلاصة الفلانية. قال له غير قول شكون زعما انت، لا كنتي انت اللي ديتيه، غير راه لا مشيتي حتى تشديتي راه غتبقى شحال وانت في الحبس، ما بيد ما تبان البراءة ديالك وما بيد ما هادي. قال لهم انا ما ديتش، انا شريت، راه واخا ديروا لي اللي درتو انا راه ما سارق ما والو، انا شريت من عند مول التليفونات. الصلاة على النبي. عيطوا على السيد اللي مول التليفون جا، شنو نقول لك، لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. جا مول التليفون شاف الولد، قالوا ليه شوف واش هذا هو الولد اللي دارك التليفون. بقى كيشوف فيه قال لهم راه هو هذا. صافي الولد مسكين غير قال ليه هو هذا، شاف باه واحد الشوفه صافي تيبان ليه الحبس قدامه، تيبان ليه غير الحبس قدامه. اختو غير قالوا ليه هو هذاك، اختو مسكينه تصايبت بالبكا، بدات تبكي، خرجوها وبقات عليه قال ما تقال. قال لهم شوفوا انا راه ما دايرش والتليفون، الا مشيتو تشديتوني، الا شديت انا راه ما سمحش لكم، لا انت ولا انت ولا هذاك، انا راه ما سمحت حتى لشي واحد، لانني انا ما داير والو. انا شريت التليفون، شريتو مع التليفون، لا بغيتو نديكم عند بن شريتو نديكم صافي. هو الاب ديال ديك الولد شاف الراجل مول التليفون قال له شوف دابا انت كتقول هذا هو سميتو. بعدا كاينه خرجوا شافوا، خرجوه شاف الموتور، خرجوا شاف الموتور، قال لي شوف الموتور واش هو هذا؟ قال لي هو هذاك. صافي عاد كمل لهم اللي بقى. هو يدور بات الولد قال للراجل شوف دابا انت بينك وبين الله واش هذا الولد هو متاكد بان هذا الولد هو اللي دارك التليفون؟ قال له سيدي انا واخا متاكد واخا ما متاكدش انا غندير ليه التنازل. قال سيدي ما ديرش ليه التنازل، الا كان هو اللي دا ليك الله يعطيه الحبس، ولكن واش انت بينك وبين الله متاكد بان هذا السيد هذا الولد هو اللي داك التليفون؟ قال له انا ما متاكدش. ايوا صافي عاد دار لهم التنازل، داروا ليه التنازل. قال للسيد واش غادي تتابع هذاك السيد الاخر اللي شرا اللي باع ليه التليفون؟ قال لي ما نتابع حتى واحد، صافي غندير لهم التنازل والله يسامح عليهم. المهم تليفوني انا راه رجع ليا والحمد لله. جاتهم الطريفة، الولد ما تشدش مسكين، الولد باقي تيقرا. قالوا لي بعدا كنا ملي قال لي ما نشري، قالوا لي منين جاوك الفلوس؟ قال لي باه راه تيخدم معايا انايا في الوقت اللي تيكون ما كيقراش راه تيمشي يخدم، وداكشي باش شرا خصو التليفون، بقات فيه اختو راه شرا التليفون. ايوا صافي هذيك كتب لي التنازل وصدقت. المهم القضية خرجت طريفه الحمد لله، ما الولد ما تشدش، ولكن تخلع بزاف. عرفتي الولد كيف مشى وكيف جا، واحد الصورة ديالو اللي رجع فيها لا اله الا الله محمد رسول الله، امه في الدار مسكينه كتبكي، والعائلة ديالو كلهم في الدار، كلشي مشطون، كلشي تيطلب، كلشي تيدعي يا ربي يا ربي يا ربي. المهم الحمد لله خرجت لي طريفه، ولكن لنفرض ان هذاك السيد شد بان راه هذاك ما كانش متاكد منه بان راه هو اللي سارق، ويقول لهم راه هو اللي سرق، داك الولد غيمشي ضحية، غيمشي للحبس، ما غيصدق لا هو بقرايه ما هو بسميتو، وغيتخسر ليه سميتو ديال السمعة ديالو. المهم بزاف ديال سميتو اللي بداو تيفكروا فيها. واش غنقول لكم، هذه هي القضية اللي جيت نقول لكم باش الواحد يدير بعدا قبل ما يخرجوا. قال les gendarmes شوفوا ردوا البال، راه الا كنتي غادي وقال لك شي واحد راه ليا التليفون ديالك الله يرحم والديك نهضر به، كنتي فشي بلاصة وقال لك شي واحد عطيني التليفون ديالك ندير به شي مكالمة، واياك دير شي تعطي لشي واحد يدير لك مكالمة، لان شحال من واحد تيمشي فيها الله يستر تيدير مكالمة، وديك تكون عنده شي علاقة مع شي واحد مجرم، مع شي واحد business، مع وقعوا مشاكل بزاف بحال هكا، الناس طاحوا في مشاكل بحال هكا بزاف. الا بغيتي تشري شي حاجة هذاك اللي غتشري من عنده يعطيك ورقة بان راه شرا من عندك، شريتي من عنده، اولا. طيح لهم واحد السيد واحد الفكره، قال لك الا مشيتي تشري مثلا portable مثلا من عند واحد السيد من هكا من الزنقه، غادي يحطك la carte ديالو، تحطها حدا التليفون وتصورها بانك خديتي من عند هذا السيد، تبقى عندك حجه بعدا كاينه باش تلقى باش تدافع على راسك. اي حاجة بغيتي تشريها قديمه، هادشي ديال القديم راه الناس الله يستر، لا اله الا محمد رسول الله. المهم ملي جاو الناس كيهضروا داكشي، واحد المرة قالت لهم راه وحده مشات شرات الحوفه وشرات شي هذا ديال سميتو، شراتهم قدام، صدقات مسكينه غادية بعامين ديال الحبس. والحمد لله على الطفله، خرجت لهم هذه القضيه، خرجت لهم هذه القضية طريفه. اللهم لله الحمد، نحمد ربي ونشكروه. وهذه المهم هذه قصة قلتها لكم موعظة للناس اللي باش ما يديروش شي حاجة بحال هكا. السلام، يلا السلام عليكم، وتنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، واستودعكم في يد الله الذي لا تضيع ودائعه. وسمحوا لي راه تلعتمت شوية حيت سمعت واحد شوية ديال التخرشيش خربق لي سميتو ديالي. المهم هذه عبره، الواحد ما يديرش الثقه، ما يشريش، من الاحسن الواحد ما يشريش الحاجة قديمة، وبخصوص من عند الانسان اللي ما تيعرفوش. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.